كاين وفرة في الاسواق، كاين اثمنه مختلفه، راه كتبدا ب 1000 درهم ولا 1500 درهم حتى ل 5000 درهم ولا اكثر. خرجوا للسواق، انا كنخرج وكنمشي وعندي هذا. اذا هذه الثمنات كتمشيو لهذيك راس السوق اللي في الفيسبوك، هذاك الشيء ديال الفيسبوك. السادة النواب، السيدات والسادة النواب، من فضلكم ما تشوشوش على السيد الوزير من فضلكم. الثمن، الثمن يمكن يكون. لا، تفضلوا السيد الوزير. ايوا سكتوا الاخوان. السيدة. قلت لك السيدات والسادة النواب، انا عندي واحد البيانات ديال الاسواق ديال المغرب كاملين وكيرجعوا يطلعوا. لا، شوف، نقدر نمشي نشوف هذيك الحولي ديال 5000 درهم وكيتصور وفيسبوك كلشي غالي. راه كاين الحواله ب 1000 درهم، 2500 درهم، 2500 درهم، 3000 درهم. من فضلكم. شوف، خرجوا للسواق، خرجوا للسواق، خرجوا، قلت لك خرجوا للسواق. اما هادشي راه ما كاينش.